واه الميلود ولدي، كي راك؟ راك مليح ولدي؟ خير ان شاء الله. همني تغي دوك شوية كنت تهدر معايا، اش كاين؟ شقال نوجد روحي، اش كاين؟ بيت تخطب مانيش تبي ندير بيها وليدي، حنطي حنطك خاصني نبدل غاشي. انا منكم ماني سالكة، راكي قدرت خدمة هم انت راك قاعد بعيد وهي تجيبها لي هنا تقعد لي غير سيمانه وبعد تقول لك دير لي خيمتي وحدي. اني كاره امك، تامني انا ولا تامنها هي يا وليدي؟ انت قاعد بعيد خدام، تجي سيمانه ولا ما على باليش شحال تجي تقعد تما وقعد هكا وصاي. فقلت لها وقتها غير هكا هضر معاها زعق عليها وصاي. انا ما نجيبش كاع بتنسى وليدي اللي تاكل الكسرة وتشرب وتبقى تبقى لينا الصباح ربي. اني مرا كبيرة وراني هنا هكذا وراني تجيب لي خاص يكون يترفدني. انا كاع ما قلت يا وليدي، حنط لي حنطك يا وليدي. انت لك مكمل عليا وراكم ملقر عليا كي تقول لي الزواج راني نمرض وراني كاع راني نقص وراني ولا لا بابك هكا كان يقول لي، قال لي الميلود كاع راه ناسي الزواج. فرحنا من هضرت لي دوك عليا صاي مرض صاي وليدي غادي نقطع عليك. جينا غادي كي نتلف حنط لي حنطك وليدي. خاصني بنات مقلعات انا يجوا هنا عندي يبقاو يبقوا الصباح ربي قهوة ما طيبهاش.